السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني متابعي قناة الشمس لتربية الطيور، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الذي سوف نتحدث من خلاله عن الأمور الواجب تجنبها للنجاح في التربية الجماعية لطيور الزبرة. كما تعلمون إخواني الكرام أن أغلب المربين يعانون من مشكل أو مشكلين في تربية عدد كبير من الطيور في الأقفاص، هي مشكلة الوقت ومشكلة حتى الإمكانيات المادية. فالتربية الفردية هي تربية جيدة وبها أرباح مقبولة، وكذا نظام جيد وتحكم في نوعية أو التحكم في السلالات والألوان من خلال فرضنا لتزويج ذكر مع أنثى من الطيور كما نشاء نحن. أما في التربية الجماعية فهذه الأمور لا تكون، لكن التربية الجماعية توفر لنا مجموعة من الأمور التي تشجعنا على التربية الجماعية. أول هذه الأمور هو ربح الوقت، يعني عندما نقوم بالتنظيف أو تغيير الأكل أو تغيير المياه فلا تستغرق هذه العملية أكثر من 10 دقائق إلى ربع ساعة في أسوأ الحالات. لكن في التربية الفردية كلما كان عدد الأقفاص كبيرا كلما كانت المدة التي نستغرقها في هذه العملية كبيرة وكبيرة جدا. ونظرا لظروف حياتنا المعاصرة فهذا الأمر يستلزم كثير من الوقت، وظروف العمل وظروف كل شخص لا تساعد في أغلب الحالات على أن نخصص كل هذا الوقت لهذه الطيور. إخواني، للنجاح في التربية الجماعية يجب على المربي أن يجتنب الأمور التالية. قبل الدخول في هذا الموضوع، الرجاء الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. إخواني، في التربية الجماعية يجب على المربي تفادي وضع عدد كبير من الأزواج في مكان التربية ويكون هذا العدد أكبر من المساحة المخصصة للطيور. كيف ذلك؟ يعني هذا المربي أراد أن يقوم بتربية الطيور في مساحة تقدر 2 على 2، فلا يجب أن يضع 100 زوج في 2 على 2، حيث أن هنا العملية ستكون فاشلة وتكثر الشجرات، وربما حتى تقتل طيور الزبرة بعضها بعضا نظرا للمنافسة الشرسة بين هذه الطيور. فالموازنة بين عدد الأزواج والمساحة المخصصة للتربية هو أول شرط للنجاح في التربية الجماعية. كيف يكون ذلك؟ وهو بأن نقوم بوضع عدد من الأزواج يتناسب مع المساحة التي خصصناها للتربية الجماعية. فلا يعقل أن يكون قفص كبير 1 على 1 به 20 زوج، فهذا عدد كبير جدا. 1 على 1 مناسب جدا ل6 أزواج على الأكثر، أو 7 أزواج في أسوأ الحالات. فوق هذا العدد فأنت تريد أن ترجعها حلبة لمصارعة ذكور الزبرة والشجارات بين الإناث على الأحشاش. ثاني شيء يجب تفاديه في التربية الجماعية هو أن تقوم بوضع عدد من الأعشاش أقل من عدد الأزواج. هذا خطأ كبير جدا، قد يؤدي بالذكور أو الإناث التي ليست لها أعشاش بالهجوم على الأعشاش التي فيها فراخ أو بيض، مما قد يجعلك تخسر
الكثير بسبب نقص عدد الأعشاش. عدد الأعشاش يجب أن يكون معادلا لعدد الأزواج، ويفضل أن يكون عدد الأعشاش أكثر بقليل من عدد الأزواج. يعني لو وضعنا 6 أزواج يجب أن نضع 8 أعشاش على الأقل، وذلك لتوفير ظروف الراحة. ثالث شيء يجب تجنبه من طرف المربي هو أن يضع عدد من الإناث لا يساوي عدد الذكور. يعني لو وضعنا 5 ذكور يجب أن نضع 5 إناث. في حالة ما إذا وضعنا 6 ذكور فتأكد أن الذكور سوف تتشاجر بينها سواء على الأعشاش أو على التزاوج بالإناث. فهنا يجب على المربي أن يساوي بين العددين أو الجنسين، كما يجب عليه أن يساوي بين عدد الإناث وعدد الذكور، لأنه في حالة ما إذا كان عدد الإناث أكبر من عدد الذكور فسوف تقوم الإناث بالهجوم على الأعشاش التي بها فراخ، وتقوم برمي الفراخ في الأرضية أو قتلها داخل العش أو تكسير البيض. وهنا نشاهد أن بيضنا مكسر أو الفراخ مرمية في الأرض ونجهل السبب. أخي الكريم، أول سبب يكون عدم توازن أعداد الإناث مع الذكور، وأنا شخصيا أعاني من هذا المشكل من السنة الماضية تقريبا، لأنني قمت بجلب فراخ صغيرة من زبرة جامبو كبيرة الحجم، وكانت فراخ لا تزال صغيرة لم يتضح جنسها، واعتمدت عليها في مشروعي من أجل إنتاج طيور الزبرة. لكن ببلوغ هذه الطيور وجدت أن عدد الإناث قليل جدا مقارنة بعدد الذكور. يعني وجدت أن الذكور عددها يفوق عدد الإناث بحوالي 3 أضعاف، مما سبب لي مشاكل كبيرة جدا والتي لا زلت أعاني منها حاليا. ومن حسن حظي الكبير أن حتى الفراخ التي فقست السنة الماضية يعني حوالي ثلثين منها كان ذكورا. يعني الخير زاد على الخير كما نقول في العامية الجزائرية. الأمر كان مشكلة فاستفحل وأصبح مشكلة عويصة مع الأسف. ولكني حاليا قمت بعزل بعض الذكور عن الغرفة التي أربي فيها طيور الزبرة لتجنب هذا الاقتتال فيما بينها، حيث كنت أجد بعض الفراخ مرمية في الأرض. أو المشكل الذي كنت أعاني منه كثيرا بسبب هذه الظاهرة هو تكسير البيض، حيث كانت الذكور تهجم على أعشاش الذكور الأخرى وتقوم بتكسير بيض، مما سبب لي فقدان عدة أعشاش لهذا السبب. إخواني، ندخل في بعض الأمور التي اكتسبتها من تجربتي الخاصة. مثلا يجب على المربي في تربية جماعية طيور الزبرة أن يضع مواد التعشيش جملة واحدة. كيف ذلك؟ يجب أن يضع خيط الخش أو الحشائش اليابسة التي يقوم طير الزبرة ببناء عشه بواسطتها، أن يقوم بوضعها دفعة واحدة في يوم واحد. لماذا؟ قد يسأل بعضكم لماذا؟ لأن طيور الزبرة لو بقينا ندفع لها مواد التعشيش على دفعات، فإن الإناث بعد قيام الذكر ببناء العش بواسطة الدفعة الأولى مثلا يبدأ في بناء العش فتضع بيضة أو بيضتين، ثم نأتي نحن ونقوم بوضع في أرضية السجنة أو الغرفة
دفعة أخرى من مواد التعشيش، فتأكد أن الذكر وببراعة كبيرة سوف يقوم بردم البيض عن طريق مواد التعشيش الأخرى ويبني عشا آخر. فذكر الزبرة يحب التزاوج وبناء عش جديد، يعني تزاوج جديد، ويعني خبرا مفرحا للمربي بردم 10 بيضات أو 20 بيضة. فلا داعي لارتكاب هذا الخطأ الذي ارتكبته مرارا وتكرارا، حتى اكتشفت أن طيور الزبرة يجب أن نضع لها مواد تشيش جملة واحدة وعدم التفريق فيها، لأن الذكور تحب التزاوج. أمر آخر هو عند خروج فراخ الزبرة من الأعشاش وتكون غير مكتملة الريش، فيفضل في التربية الجماعية أن يتذكر المربي مكان وجود أو أعشاش، يتذكر على الأقل 60 أو 70% من إنتاجه، يعني يراقب الفراخ في فقسها في الأعشاش ويرى كل عش ماذا يوجد فيه من فراخ وألوانها، لكي عندما يسقط أحد الفراخ يقوم بإرجاعه لعشه الأصلي. وهنا يجب أن أشير لكل مربي أني كنت في كثير من الأحيان لا أجد العش الذي سقطه منه الفرخ، فهنا أعتمد على طريقة أخرى، وهي أن أقوم بوضع هذا الفرخ بين فراخ أخرى تكون مثله جسديا، يعني. وفي كثير من الأحيان أقوم في بعض الأحيان أجد فراخ غير مكتملة الريش، فأقوم بنقلها لأعشاش أخرى فيها فراخ تقترب من اكتمال الريش، فهنا الذكر والأنثى لا يستطيعون تمييزه، فيعيش معهم ذلك الفرخ في هناء دون المساس به. إخواني الكرام، إلى هنا نأتي إلى نهاية الفيديو. الرجاء منكم الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد، وإلى لقاء قريب. أستودعكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.